أحب أعرفك خابانم، مسؤولة من الوجبات. من الأمورة هذه الحلوة؟ أنا رغد. والله العظيم أنا بقيت أكل الموية أكل بتغيرها عصيدة. خش خش في دي ما همشنا لسه. وفي نقطة مهمة جدا جدا جدا، المشية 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 دي كأنك كده بتغني. لكن كده ما طفشتي خلاص. أهم حاجة حقي بس. احنا بنديك قروشك. انا علمتك ترى من اول، قال لك ان احنا استعجلنا بس انت ما تسمع الكلام. جبالك ورشتك اللي حقت الميكانيكا مقفلة، حاصل شنو؟ النهارده عندي مشوار. اتشرفنا يا جاري. لا لا شكرا، تسلم. جبرك عديل كده. يعني خلاص خلي الشغل بتاع المنيارات اللي هنا ده. خلاص قبل علي. قال لي ابلغ برسلان، ابلغ برسلان في الحرب ده شنو؟ وانت اتصلت بالقمر، وانت اتصلت بالقمر. الاثنين. والله الاثنين كان ما عندي مانع، بس تنسقوا بيناتكم. هاي بالغت كده. تاني انا اشوف لي عفن وعولات حي بجاي اسمه رهاب، واقسم بالله العلي العظيم الموضوع ده بيحصل فيه دم.